عسى خير يا عين تكدر منامها، ما حد مطلع في سر عيني علامها. أسوق الروابع والروابع تسوقني لغبة والقلبها باقتحامها، غبة بحر من طبها مخترم بها، وانا اللي بها حاجة رفيع مقامها. أخي الهوى الموج بيني وبينها، لا سامع قولي ولا اسمع كلامها. عسى خير يا عين تكدر منامها، ما حد مطلع في سر عيني علامها. سوق الروابع والروابع تسوقني لغبة والقلبها باقتحامها، غبة بحر من طبها مخترم بها، وانا لي بها حاجة رفيع مقامها. خيلها والموج بيني وبينها، لا سامع قولي ولا اسمع كلامها. اكيل الرداء والجود يومي وليلتي، وافكر بدنيانا وركزة سنامها. دنيا انت زخرف والعرب تابعينها، نركض بها حتى تقشع خيامها. احد مشى فيها وهو جاهل بها، ما هو بعارف حلها من حرامها. واحد مشى فيها وعارف طريقها، لو تبتسم له ما فرح بابتسامها. حط الرجولة راس ماله مكسبه لغتر فيها، من يمنها لشامها. لو تظلمه في كل يوم وليلة، صبور يزايمها وقابل زيامها. صبور على حلو الليالي ومرها، يعالج مرضها لين يبري هيامها. ولو كلنا في وقتنا طول بعضنا، ما كان صارت نفس تدرك مرامها. لكن فينا عن بعضنا تفاوت عيشة قفار، تصير الأخرى يدامها. والريل بالدنيا يفكر ويفتكر، ما يفتكر للمدح يذكر ملامها. ولا خير في مدح النتج من صداقة، مدح صديق والصداقة قوامها. إذا كان مر الرجل شاهد من العداء، معنى خوصة ما تعدت حزامها. والرجل بالدنيا يفكر ويفتكر، ما يفتكر للمدح يذكر ملامها. ولا خير في مدح النتج من صداقة، مدح صديق والصداقة قوامها. إذا كان مال الرجل شاهد من العداء، معنى خوصة ما تعدت حزامها. ووصيك يا سامع وقابل نصيحتي عظمك، وخلى الناس ترفع عظامها. انظر لعيبك قبل تنظر لغيرك، ما تصلح أمه قبل يصلح إمامها. وإن شفت لك رجيل خلى المناظر، ويبين لك طيب العرب من كلامها.